بعد ما فتحت العيادة وعاونك الوالد أنك تفتح عيادة لما رجعت من فرنسا، لكن بقيت تطلب مصروف من الوالدة، فلماذا؟ أنت عندك عيادة. هذيك الشهور الأولى، لأن أنا بالك ليومنا هذا والحمد لله، هذا بالك الحياء ولا عمري ما شديت دراهم على مريض. عمره أتحدى أي مريض في الجزم اللي بديت نخدم اللي خلصني مباشرة. عمري إذا كنت نداوي الناس وما اللي مدمد لا خلص لا راح هكذاك، ما يصيبش عاد من يخلص. ما تقولوش خلص، ما نقولوش خلص من وحال. الولد كي قالت له الحاجه يما الله يرحمها ثاني كذلك، قالت له ودي الطفل هذا بالك كاش مشكل عنده ما عندوش خدمه. قال لها لا العياده تاعو مش بعيده المحل تاعي، نشوف باللي هم يجوا المرضى. جاء الشاب اللي كان امر كذا، كان واحد مجاهد اسمه جليل الله رشيش، الله مازال حي الله اعلم. جابوا ابي قال له فوالا اقعد هنا تبع السيد هذا راح في افلاس. رتب العياده، والا كنت ستعلن الافلاس. كنت تستحي انه تقول للمريض خلصني. محال، ما نقدرش.